Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعين هذا اللي دحان دوعيلكم دحان ده حديركم لا علم ذلهم سمعتنا سلام ناخذكم يخون أزوجي مايكروفون ميديا مايكروفون ميديا حد يسخونكم كعامن قاعد احنا مساهم نالنا كل شيء عمل مسدي نايز فيت 7 أكال وينكم كتقصلوا سبسكرايب زيقوركم سبسكرايب جبروا لايكن شيرن غيركم نخد جمروا وون بخبرنا عدمكم سمعتنا لايك غيركم جمروا قداس زغون اوان قداس زغون انفورميشن نحزنا لكم مزينا اننا حزبنا عصام على سمعتي قال من حتىكم نجر يلن أزين نقولكم بأركز نافتو زرزرو حلفية ود ورده ويكعم جنرال تادس ورده نايجز يوم محدار بريزيدنت تخصيص له من يخصون تعينا تخصيصون تنملتلنا تعملتنا أيو خالي عبي أحمد باجت تجراي أقواري صلوا باجت تجراي تقواري صلوا سمعتي انت عينا نزل ناس تلتلنا ها كابيز مس باجتيو نسونا واخاتكم كل بلينا خشع مجر الشام سنة هزون النار كنا ونحلف حاضرنا نسمعيه بارك سمعتي بتو ناي باجت تجراي تقوا عبي أحمد أقواري صوّا له من نجار وعيل كذي تزرب له انت أي تغيير زني باجت تجراي كم يغير يو عبي أحمد ديز باجت سلعلو باجت يسل عند فيدرال منجستي دو تبلي نوركم قلبا لما على يقرن حزبي باجت ناي تجراي بتعمز وردت تحتيو كاب تجراي زاتو اتوتنا ب فدرال منجستي بفات غيرو بتعم بزحيو بفلاي معراب تجراي نهالو خامه خندي زاكل نا فدرال منجستي كاب تجراي تقم كم زنبره زفلتيو هذه زغدده خامه ورق تجراي غيرو زوسودو نغيرناكم هنا كندي بليونات قرش خمس وسده كندي بليونات قرشي تيكونس دولار زوص بخاشاتات نعمل 100 كيلو لنا تجبره كم زغدت فول تستوسوا يقوم ريبورت غيرنا لكم بزرزر ريبورت سلاز غورنا لكم بزعبا ورقي ندحار تمليسكم كيدكم كتريوا توليكم نتجراي زو هابا جن بتعمز موتيو 3 بليون دي قال مال هذه نايزو هذه وان ناب تجراي كل اخذ نبرو ايتل اخن ناي مسكرم ناي تكمتي ناي هدار دوم غوز يتخفلوا بزحات النهو ناب تجراي تسديد زلو تايز بحال وانتر دي تلع خذله سيسو زبلو مالتي سلستيد دينين كافتن سلستيد سحانتي دي بتعمو حد جنزب يسيدو ازي كعم كونيلي زغبرو زلو اب تجراي نعبه خلعلو سبات الناس الطني يسدد لنا نغيرناكم هنا اب تجراي شجر كفتر تمهاراي ممهران حخايم دوم وزي تخفلنا نيلوم عغرغر كغوري يدللو غناب تجراي عطقات الناس دده بزح جبن بزح وانجلن يفصم له اب تجراي درون سديدو بزحت ولا حدا وانت خونا نيشتي صابعته وانت تنخيو بتعمي زحزن جن شدشته زخونو تسويهم كم زلو تقاتلهم بچفچفهم تقاتلهم اللو إنان تچفچفهم يخم بحال زغب انداوم تقاتلهم كم زلو منم نجر كاب تجراي جن زوص نجر يلن زغلي دوم وزي تخفلهم زغلي عغرغر خفترنا زغبر زلو حمتي تلكا قال يزربن براديت بدمص ويانه تجراي يزرب بتلفزيون تجراي يزرب سقول كان هيدو قولو طقطقو حدا قرقر ما قرصه ما سايكل كابجد وي طرمز يلعللو قال ملازم الريبورت ناغور يوعلو كونيل كايزي توم غازيطنيات منالبات زي كونو يخولو توم غازيطنيات سرح استوهالو يم سرحو نصانت زلوو يمسلن جنك تحدث ورده تخصيصون نبلكم زلنا من يخصو زني حزبو يخصص زلو حزب تجراي يخصص زلن تحدث ورده زغل لي عقب زغل لي بدل نبصحن من تاخا طرقم الكازنخا اتنزلو هافتخا خينك عادي خا فريحخا አዲስ አበባ በጽሕኻ ብዝመጻኻ ቁጽሪ ኩሉ ነገር ትገብሮ ይቀየረናሎ እዚ ሁለይ ገበና ተፈጸመ እዚ ሁለይ ደብዳብና ተፈጸመ እዚ ሁለይ ወራር መጽዮም እናፈጸሙ ኸይትነኽዎም እናበልካ بدرون وقع دبديو عمنا بخاسلك خنا دولة النازاربك نسخان من يخات تسرح زلخ ود ورد انت اخات تقبر زلخ ايو او روح قوز هي حزبنا ونسو اذا حتتلو نمنت اي زي زرب ناي تجراي باجت
نعدم حارات غيرو ناي معراب تግራይ بغوندر غيرو نا معراب تግራይ كخيد بقول اعتزاريبم يه باجت كلك قلم لنا يلو يو باجت كعاملا يقلم الله نفلا ماي غزي يهزي باجت تسيد لما يفلتن ገንዘብ ብዙሕ ስለዘለዎም ዘረፉ ሃብ ትግራይ ምንም ነገር ዘረፉ ወይ ነበረን معراب تግራይ ዝንሄው ህዝብ ወሪሮም ተስፋሕፋሕተው ዝነብሩ ዘለው هذ ግን ናዋኣቶም ከም ተሰደደ بقول اعتفيطሎ ታደሰ ወረደ ብጭቁ ኢለ ይዛረብን አይተዛረበን ስለዚህ ታደሰ ወረደ ሲ እቱ ዝለዓለ ናይ ብልጽግና አባልዩ እንተበሉና ተመኡዝን ነው አተሐደጉ ኮምዚ እንተልናስ ዝፈላለይ ትግበሩ ምናልባት እዚ ከይኸውን ምናልባት ውግ ከይላ አልፈሪሕ ይኸውን ይኽእል ምናልባት ንሕና ዘይንፈልጦ ንሱ ዝፈልጦ ክህሉ ይኽእል ካብኡ ንላዕል ደንን ትግራይ ንሕና ሓሲብና ኣለና እናበልና ደው ኢሎም ንዝነግሩና እኮ ሕደጉና ያን ተጠውነን ብሎም ነርና هذ ግን እንታይ እዩ ዝግበር ዘሎ ሓንቲት ቃል ዝግበር ነገር የለን هذ ዓመ ዛናይ ምዕራብ ትግራይ ይሃድመለው ይፈርሐለው ይርዕደለው ብዙሕ ሽግር አለው ኢልናው ሪፖርት ገርና ነርና አይና ምዕራብ ትግራይ ዝንሄው ግን ጸጥ አዲስ አበባ ተአኺባ ናይተ ውድብ ሕወሓት ተአኪቦም መስወዱ አዲስ አበባ ተጸውዑ ይኸይዱ ወድ ወረደ ብድሕሪ ሓንቲት ነገር ተገብረት የገር የለን እንታይ እዮም ተውሂሎም ከዓም እንደገና ናብ ሓዲሽ አኺባ ከዓም ተቀሚጦም አለው ውድብ ሕወሓት ተግዚያውም ማሕደር እንታይ እዩ ስብሰባ ዘይስልችዎም ሰባት አኺባ ዘይስልችዎም ሓንቲት ነገር ዘየለ መግለጽ የውጹ ዲ ካብ ክልል እኮ ሓንቲት ነገር እኮ ትወጽ የላን ህዝብና እኮ ውግ እዩ ዝንሄዋ ህዝብና እኮ በዛብ ይብልዕ ኣሎ ህዝብና ህዚ ንሕንጢጥ ይቆልዓ ሓደ ቆልዓ ከዓም ህዝ ተሪፉ ካብ ዝብ ኢለምዎ ካብ ናይ ግዝያው መምሕዳር ፕሬዚደንት ግን ሓንቲት ነገር ትዝረብ የላን ሓንቲት ዓባይ ነገር ሕማቅ እንት ትፍጠር ተላ ህልም ስልኮ ጥፊ ይህልም ዝብል ዋ ሃፍቱን ንብረቱን አፍቶ አዲስ አበባ ንብረት እንተልይዎ አበ ሕርሽኡን ተቀደም ዝሓርሱ ዝነበረውን ክመለሰሉ ብቻ ዝኾነ ምክንያት ያለዎ እንድሕር ዘይደለየ ከይደለዎ በርቃሉ ሃቢ አሎ ናይ ግዝያው መምሕዳር ናይ መንግስት ትግራይ ሓንቲት ነገር ግን ዝውጽእ ነገር የለን እንተውጽኡን ምስተረስዕ تزينا نا إثيوبيا ميديات تزاريبوس نحنا أويل نالوس مسترسع مجلس إلهم يوصو زي تربح مجلس بتقرينيا بمحارنيا يقولوا بإنجليزيا يقولوا وأفتوق إجزاكو توق أنت اللي على تلقو بخلو غيركا يسرحني رأيو ونت مزرع هزجن وتسأل أسمني أوشت ديجزني أيو زيهم كل يوم عقرقر زفاطر زلو عم كمزيلكا نعب خل علي يسرح له انت نملت لنا منم قال زبحال تم جنرالات كعمل جغانونا بزوح نجر زيك نقبرينا يبلوها انت سلت انت لا ترئي هذا عم من تطوبلو وحدو بخمزو لهم زلو وين تاي كم زحاسو زلو من هالبات كمان زبلص يحاسبوا له يوم الناس سخن وللنا ግን هذه ام ናይ ምዕራብ ትግራይ ሓንቲ ቃለይ ትዝረብን ሓንቲት ቃል ጥርቅም ኮይኑ ንመጀመርያ ተጎዳ እኮ ትግራይ ዝንሄ ህዝብና እዩ ብፍላይ ከዓማ ዓበይቲ ሰባት ቀንፂልካ ዕግርግር ንምፍጣር ሞራል ህዝብና ንምቕታል ኩ እዩ ቱ ዓብይ ሸርሕ ይስራሕ ዘሎ ስለዚ ኣብ ትግራይ ዝካየድ ዘሎ ናብ ትግራይ ዝኣቱ ዘሎ ህዝብ ምእሳር ተጀሚረሎ ኢሎምዎ ምክትታል ጀሚሮም ኣለው ኢሎምዎ ተናይ መቐለ ፖሊስ ኮሚሽነር ጽቡቕ ነገር ይሰርሐለ ይብልዎ ኣለው ግን ህዝቡን እንተኾነ ኣብ ኩሉ ከተማታት ናዕበኽል ኣብ መቐለ ጥራሕ ኣይኮነን ኣብ ኩሉ ከተማታት ናዕበኽል ዓልዮም ዝደልይዎ ዘለው ኣብ መቐለ እንድሕር ተጀሚሮ ኣብ ኩሉ ንኽኸውን እዩ ተደልዮም ነይሩ ግን ናብ ኩሉ ከተማታት ግን ተሰዲዶም እዮም ቶም ሰልጢኖም ተልኣኹ هذا جن مجلسي كوص زجبو مجلس كوص اللوه ما مهران دموز يتخافلهم حخايم دموز يتخافلهم كم يجرم كنوريهم تريوهم زلهم نسخاتكم تمشيكم أديس أبا أم قليات نور لهم تدلهم أديس أبا خيركم عامة على بستفها له هوتيل حديرهم قبل عام استيم يسدخم الله جنزبان أساسا يقوم يسدخم الله تهز من عجن هزونا بسقى يزنيهم في اللايت جنرال تادسة بتعب تخصص يزلوا بمني تزعبه حلقه حزب تقرأيه من خاصة ده خنو لكم أبي أحمد ما تعيلو خاصة منم كم منم اللي عليه نتحدث ورا ده حلقه حزب تقرأيه
ህዝቢ ትግራይ እንድሕር ዘይደልይዎ نقيل خوص يخلي زينا نبل جن هزون التقنة زوم عاب تيك توك النوع علو سراويتن جانون ولد سواتن أكلم زوجة لجانون عن نام مع راسحو نخناسحو زجور زلوا نساتهم سقومتن حرزيت وسيدوهم تم ميدياتات ببلسقنا نتخفلهم بساتلايت تيكري زارو زلوا نس أبعاتهم سقومتن تزيت وسيدن حرزيت عصيو سقومتن تنملتلنا عصو وقيو تطوبلويو تطو زي يبلن تخينهم كعمنا حق يقربوا مالتيو زيو هذه state of emergency يا زنيها تقراي زين نقولكم هذا زي أهلا مش عاد غسل جزي سلام دحانو على دحان هدارو تشاو